ال message غنوصلو بالزربه لدوك الناس اللي كانوا بحال داك الموسخ ديال طالوني. عقلت على داك الموسخ ديال طالوني؟ انا حتى شي واحد ما يجي يقول لي علاش كتسب داك طالوني. داك طالوني كان موسخ، لانه الشخصية ديال طالوني ماشي هي الشخصية ديال نوفل. انا بالعكس غنبقى نسب داك طالوني. واش انا دابا هاد ال message لهادوك اللي دايرين بحال داك الموسخ ديال طالوني، الله يرحمه، الله يرحمه، ما عرفت كيفاش غادي نهضر معاه، واش بنت ولا راجل، استغفر الله العظيم. واش عارفين مناش كنتم محرومين؟ واش عارفين مناش محرومين نتوما دابا ولا لا؟ محرومين من عائلتكم، محرومين من الحنان، محرومين من الطياب ديال الدار، محرومين من التعناق، محرومين من البوسان ديال الدراري الصغار ديال ولاد خوتكم وعائلتكم وولاد ولاد خوتكم، محرومين من الحب، محرومين من الدفء العائلي، محرومين من النعاس في الديور ديال عائلتكم، محرومين تمشيو للدول وما تشدوش لوطيل. دابا الا مشيت لبلجيكا ما نشدش لوطيل، مشيت لاسبانيا ما نشدش لوطيل، مشيت لفرنسا لا، داك خويا باقي ما كنهضرش معاه بسخط الوالدين، مشيت للدنمارك ما نشدش لوطيل. فهمتوا؟ واش عارفين راسكم علاش محرومين ولا لا؟ الدري طالوني راه من حق العائلة يتخلاو عليكم وعلى طالوني، راه من حقهم، لان ما يمكنش العائلة جابوا راجل وبغيتي انت ترجع راسك بنت ويتقبلوك. راه كيما عائلة طالوني ما تقبلوش طالوني، ولكن نهار طالوني ترجل ورجع نوفل ورجع الاسرة عائلته تقبلوه. انا 7 سنين جيتو بستو عنق وكليتو وتمتعتو كنتفشش عليهم، طيبوا لي دابا قلت لختي طيبي لي المسمن وديري لي اتي بالنعناع. امير.